عشاق الاقتصاد والذكاء في تدبير مصاريف الدار، بروميس اللي جابت لكم الحل النهائي والاقتصادي، الموديل رقم واحد اللي غادي يهنيك من غلاء الفواتير وصداع الخيوط في الزنقه. projecteur بروميس الشمسي بقوة 300 واط هو اذكى استثمار تقدر ديرو هاد السيمانة هادي باش تضوي المدخل ديال دارك، الحديقة ولا السطح المتوسط ديالك وب0 درهم. هاد ال projecteur مصنوع خصيصا بمعايير الجودة الاوروبيه، هيكل صلب اللي كيقاوم كاع التقلبات ديال الطقس في المغرب، من الشتاء والامطار القاصحه حتى لحراره الصيف العالية. وال projecteur راه كيجي معاه لوح شمسي متطور كبير اللي كيمتص لنا الطاقة على طول النهار، كيخزنها في بطارية داخلية كتخليه يعطيك اضاءه قوية ومستقره الليل كامل وبلا ما يطفى. ومعاه remote control اللي كيخليك تحكم فيه عن بعد بكل سهوله، يعني كتقدر تطفيه وتشعلو وتغير ال mode اللي بغيتي غير من هذا الريموت هذا. والاروع من هذا الشيء كامل، فراه الشركة كتعطيك ضمان ديال مده 3 سنين حتى واثقين في الجودة ديال السلعة ديالك. ايوا واش كتسنى؟ اضغط دابا على الرابط اللي تحت الفيديو، عمر الاستمارة ديالك في ثواني، واستافد من التوصيل المجاني حتى لباب دارك في كاع مدن المغرب، وما تخلص حتى تقلب السلعة ديالك والجودة تاكد منها بيديك. او لا شرفنا بزيارة للمحل ديالنا اللي كاين في عين السبع في شارع تيزي وسي بالدار البيضاء. بروميس، عينك اللي ما كتنعش.